مرحبا شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله بخير. رجعنا وياكم الحلقة الخامسة من قصف وشخ بالقصة. ان شاء الله تعجبكم الحلقة. نروح نشوف اول مقطع ونرجع نعلق عليه. ياو يحب خالته؟ حسوني. انزين، تعال خلينا نشوفك. ياو يحب خالته؟ حسوني. ايش قد تحبها؟ واي. يلا تعال بوسني. اوف يا حسوني، ترى مو بس حسوني ترى يحبك، ايمن يحبك وانا احبك والشعب العراقي كله يحبك. صدق كذب يا خالي؟ اجيب مكانك حسوني، خاف ما يقدر، ولا حسوني ما يقدر يبوس. انا ترى ابوس عادي، انا بالخدمة، وش وقت ما تريدين واحد يبوسك او يحبك انا موجود، بس خابريني، راح اطلع رقم مجول. نروح نشوف ثاني مقطع ونرجع نعلق عليه. طب انه انتحر يعني؟ اشنق حالي؟ اذبح حالي؟ اكل سم فيران؟ حطلنا كتير زحمة، افيا. ولك تشنقي حالك ليه؟ بتقبريني، بتقبشيني انت. يعني اذا شنقت حالك او سممتيها شو بنعمل احنا؟ صرت سوري انا ما شنو؟ صدق كذي؟ يعني اذا انت شنقت حالك لو حطيت سم فيران احنا شو يصير بينا مثلا؟ ما يعني ما فكرتي؟ والله ما اعرف. سم فيران، اذا تريدين اجيب الزرنيخ، موجود ترى، هيك بألف. المهم، نروح نشوف ثالث مقطع ونرجع نعلق عليه. What do you want most in the whole wide world? What is sister? What? My sister. A sister? Yeah. Do you want a brother? No. What do you want? Sister. شفتوا هاي البنية؟ فدوة، يعني فدوة، يعني شنو الفدوة؟ قليلة بحق هاي الجاهلة. قلنا انت شو تريدين من الدنيا؟ Sister. جاهل، ما تريدين يعني ولد، شو تسوون بيه؟ عمي، البنات هي زينة الحياة. شو تسوي بالاخ؟ لا تدري بيه مشعوذ يطلع وما ادري شنو. يبقى على هاي شو اسمه مالتك الاصرار اللي تريدين الاخت. تبقى حبيبتي، ترى اذا يجيك ولد يبهدلك، تروحين تطي هيك الولد، ترى ماكو، هي حبه يا ماكو. انصح كل واحد يخلف بنيه، اي واحد يتزوج او يريد يتزوج او خاطب يريد بعدين، جيب بنيه وبرقبتي. شوف هسه هاي البنيه وشوف شو تريد، واحنا راح نشوفكم العراقي شو يريد جاهل. نشوفه ونرجع. لك بجد وحدة، ايش بيك انت ولا هيجي؟ اي بابا، انا اشتري لك الالعاب وهاي وخلي نروح زواج، يعني ما نزوجك. ما نتزوج. ها؟ نتزوج. تتزوج؟ ايه. احنا ما بدك تتزوج. مصاريف. وين اوديها؟ وين اخليها؟ تنام يمي. يمك؟ العراقي شو يريد؟ شفتوه؟ يريد يتزوج. والله يا الله، لكن وانا بعد لا متزوج، لا، هاي بعيدة كل البعد، يمكن يصير عمري فد 2000، 2001، يعني سنة. ما عندي خردة. والله ما ادري شو اقول. يريد يتزوج، زين دبرها انت، قل لي دبرها حتى اذا هاي باكر نزوجك. اجيب لك واحده من شو اسمه، اي مكان نروح نتمشى، نروح مشاية لها. وبنهاية الحلقة ان شاء الله عجبتكم، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. ودعنا.